السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ الجدع مشترك علمي مسلك دولي، مرحبا بكم. Dans cette vidéo, nous allons voir quelques exercices concernant le premier chapitre, écologie. Donc on va commencer par exercice 1. Le tableau du document 1 représente les résultats des relevés des végétaux dans une forêt. Donc on a fait le tableau كيف ما كتشوفوا les relevés. Donc on a 6 relevés, R1 jusqu'à R6. Donc, et on a les espèces, donc الأنواع النباتية donc اللي كاينة في هاد لا فوري، في هاد الغابة. إذا غادي نشوفوا أشنو مطلوب منا في الأسئلة. Donc 1. Complétez le tableau ci-dessus en calculant la fréquence de chaque espèce et indiquant l'indice de fréquence. إذا بالنسبة لشاك espèce يعني غادي بالنسبة لكل نوع نباتي غادي نحددو لا فريكونس التردد ونحددو لانديس دو فريكونس الخاص به، يعني معامل التردد. اذا بالنسبه للطريقه ديال الحساب ديال لا فريكونس، قلنا لا فريكونس ايكال ان سور غران ان فوا 100. donc petit n c'est le nombre de relevés qui contient l'espèce étudiée et grand n c'est le nombre total des relevés effectués، يعني العدد الإجمالي ديال الجرود المنجزة، وهنا العدد ديال الجرود اللي كتحتوي على النوع المدروس فوا 100. الوغ بالنسبة ناخدو دي زيكزامبل، مثلا بور لو فوجير ريغل. دونك هنايا دونك عندنا لو سامبل بلس ça veut dire qu'il y a présence de cette espèce dans le premier relevé, donc et moins c'est-à-dire l'absence de l'espèce étudiée. donc هنايا عندنا موجود في الرelevé 1 relevé 4 relevé 5، يعني petit n في هذه الحالة كتساوي 3 على شحال؟ على العدد الإجمالي قلنا ديال لي رولفي اللي هو 6 ديال لي رولفي، يعني 3 على 6 يعني 1 على 2 اللي هي 50 في، يعني إذا ضربناها في 100 كتعطينا 50%. بالنسبة مثلا نوتر اكزومبل لو شين عندنا R1 دونك موجود في R1 R3 R4، دونك عندنا كذلك 3 على 6 يعني 50%. بالنسبة باغ اكزومبل لو ريماكس عندنا هنايا موجود في R2 موجود في R5، يعني جوج ديال الجرود اللي فيهم هذاك النوع المدروس. إذا جوج غادي نقسموها على 6 هي 1 على 3، إذا مضروبة في 100 هي غادي تعطينا 0 يعني 33. إذا ضربناها في 100 تعطينا 33.33. إذا بهذه الطريقة هذه غادي نحسبوا لي فريكونس لجميع الأنواع. كيفاش كنحددوا لانديس دو فريكونس؟ دونك لانديس دو فريكونس كيتم التحديد ديالو ابارتيغ دو طابلو ديال ديوريت. دونك هنايا اللي كيكون عندنا فيه لا فريكونس وكيكون عندنا لانديس دو فريكونس. إذا بالنسبة لسميتو كنشد القيمة اللي لقيت في لا فريكونس. باغ اكزومبل بالنسبة للنوع الأول فوجير عندي 50%. إذا 50% كنرجع نشوفها فين جات. دونك هي محصورة ما بين 40% 70%. إذا هنا فين جات؟ إذا لانديس دو فريكونس في هذه الحالة غادي يكون كيساوي 3. إذا 3. بالنسبة مثلا نوتر اكزومبل مثلا لو السول هنايا اشنو عندنا 50%. إذا 50% توجور غادي يكون 3. بالنسبة لهنا مثلا لقينا بأنه عندنا 66.66%. إذا 66 فين جات؟ دونك جات ما بين 60، دونك اف محصورة ما بين 60 وما بين 80، يعني لانديس دو فريكونس هو غادي يكون 4. إذا بهذه الطريقة هذه كنعتمدوا على هذا الجدول ديال ديوريتس وكنحددوا لانديس دو فريكونس. إذا دابا حددتي لا فريكونس وحددتي لانديس دو فريكونس. شوفوا اشنو مطلوب منا في السؤال الثاني. 2. réaliser l'histogramme et la courbe de fréquence. que pouvez-vous en déduire؟ يعني غادي نديرو المدراج ومنحنى ديال التردد وغادي نشوفوا اش يمكن لينا نستنتجو. اذا الا بغينا نصاوبوا يعني بوليغون دو فريكونس ولا كورب دو فريكونس اشنو خصنا نخدموا على لي زانديس دو فريكونس. دونك كنتخاصيو واحد لو طابلو اللي كيكون فيه كيمثل لينا يعني سميتو لانديس دو فريكونس اللي كتمشي من 1 حتى ل 5، وكنحسبوا شحال من اسبيس شحال النوع اللي عندهم هذيك لو ميم انديس دو فريكونس اللي عندهم نفس المعامل ديال
التردد. فمثلا بالنسبه ل 1 الا بدينا ب 1 كنلاحظوا يلا هاد لو بغيور تيتراليكس دونك بوحدو هاد النوع هذا هو اللي عنده لانديس دو فريكونس ايكال 1. بوغ 2 دونك كاين واحد كاين جوج فوالا دونك عندنا جوج. بالنسبه لثلاثه عندنا واحد جوج ثلاثه اربعه خمسه دونك خمسه اللي عندهم هذاك يعني لانديس دو فريكونس اللي كيساوي 3. بالنسبه للربعه كاين واحد كاين جوج ثلاثه دونك ثلاثه ديال الانواع. وبالنسبه للخمسه ما كاين حتى شي اسبيس هنايا اللي عنده لانديس دو فريكونس كيساوي 5 اذا غادي يكون 0. اذا بعد ما حددنا حسبنا شحال هما الانواع د النباتات اللي عندهم لو ميم انديس دو فريكونس كنصاوب هذا الجدول هذا وعليه كنخدم يعني لي بوليغون او لا كورب دو فريكونس. اذا كنتراسيو بالنسبه يعني الراس الطريقه ديال الراس وكنديرو دو زاكس. دونك واحد لاكس اللي كيكون عندنا ديال لي زوردوني دونك تنديرو فيه نومبر دي سبيس عدد الانواع. وبالنسبه لاكس دي زابسيس دونك كنديرو فيه لانديس دو فريكونس معامل التردد. اذا كناخدو 1 سنتيمتر دونك هنايا كيمثل لينا نديرو فلوس ديالو واحد لانديس دو فريكونس مثلا من هنا لهنا هضره 1 سنتيمتر دونك فلوس تنكتبو 1 دو ميم فاصون وغادي نديرو 2 3 4 5 وكنرجع الجدول الاول اللي تراسيت. دونك بالنسبه لانديس دو فريكونس 1 قلنا كاين مره واحده اذا كنجيب مسطره بحال هكا وكنطراسي هذاك يعني هذاك البوليغون ديالي. وبالنسبه ل 2 لا ميم شوز دونك 2 لقينا عندنا جوج اذا كنجيب بحال هكا بمسطره كنطراسي كنسد دونك هذا غنحسب ديال جوج ديال 3 ديال 4 وبالنسبه لخمسة ما فيها والو دونك 0 اللي عندنا. دونك كنجي كنختار لا ميديان الوسط ديال كل بوليغون من هادو. دونك هنايا كندير واحد النقطه في الوسط ديال كل بوليغون دونك هنايا هادي الوسط هنا الوسط تمام كما كتشوفوا معايا. دونك في كل واحد قطعه من هادو وكنجمع ما بين هادوك النقاط اللي كدوز من الميليو ديال البوليغون. دونك اشنو كنحصل على اون كورب اللي كتسمى لا كورب دو فريكونس. هذا هو المنحنى ديال التردد. دونك كندير لو تيتر هيستوغرام اي كورب دو فريكونس دي اسبيس فيجيتال ومن بعد غادي نشوف كيفاش كنحصل هذاك سميتو البوليغون دو فريكونس كيفاش يعني داير او لا. هنايا بالنسبه لا كورب دو فريكونس منحنى ديال التردد كنلقاو بان وحيد المنوال دونك عندنا قمه وحده اللي كاينه هنايا كيف ما كنشوفوا الي اون مودال دونك وحيد المنوال. ملي كيكون اون مودال قلنا في الدرس بان كيكون عندنا دونك ان ميليو كي هوموجين دونك اون ديدوي كو لو ميليو étudié est un milieu homogène avec bien sûr des conditions écologiques stables يعني ظروف بيئيه مستقره. دونك هذا كان فيما يخص التمرين الاول راه ما كيكونش شي حاجه يعني مغايره لهذا الشيء. بالنسبه للتمارين كتعاود نفس الشيء. مره كيكون عندنا دونك لا كورب كتكون اون مودال مره كتكون بي مودال دونك على حساب دونك الا كانت بي مودال كيكون عندنا لي كونديسيون اللي هما هيتيروجين و الميليو هيتيروجين و لي كونديسيون ايكولوجيك كتكون يعني اون ايفولوسيون يعني في تطور. نشوفوا pour l'exercice 2. Le tableau ci-dessous donc résume les résultats d'une étude statistique d'une faune aquatique récoltée au niveau d'une rivière. La surface d'un relevé égale à 0,5 mètres carrés. إذا عندنا هنا النتائج ديال واحد الدراسة إحصائية اللي دارت على مستوى ديال الفونة مائية اللي خدت يعني من واحد الوسط اللي هو النهر. بالنسبة لا سيرفاس دان غولفي يعني مساحة ديال الجرد واحد هي 0.5 متر كاري. دونك عندنا 6 ديال لي زيسبيس هنا سميناهم بالأرقام 1 2 3 4 حتى ل 6 وعندنا لي غولفي من 1 حتى ل 6. Question 1. Calculez pour chaque espèce A la densité D, grand يعني majuscule, la densité relative petit d et la fréquence F. إذن بالنسبة لكل نوع غادي نرجعو بالنسبة للعلاقة كيفاش كنحسبو بالنسبة لا دونسيتي حيت كاينة لا دونسيتي وكاينة لا دونسيتي غولاتيف. دونك لا دونسيتي اللي هي دي كبيرة فهادي كتعني لنا لابوندونس يعني الوفرة. إذن اش كنشوفو شحال عندنا بالنسبة للعدد يعني ديال الأفراد اللي كينتميو لهذاك النوع حيت حنا عطاونا العدد ديال الأفراد وماشي عطاونا يعني واش كاين ولا ما كاينش. دونك عطاونا العدد ديال الافراد كما كتشوفوا في شاك غولفي
وكان يعني في التعريف هي كيقول لك بانه يعني العدد ديال الافراد لو نومبر توتال يعني دي ليسبيس étudiées سميتو دون زين سيرفاس مثلا يونيتي دو سيرفاس واحد وحده ديال المساحه. فاحنا هنا الوحده ديال المساحه اللي عندنا 6 ديال الجرود. اذا قال لك المساحه ديال جرد واحد هي 0.5 متر كاري، بمعنى هذيك 0.5 راه كتخص غير جرد واحد. حنا بينا المساحه الاجماليه ديال الجرود، اذا غنديرو 0.5 وخصنا نضربوها في 6 حيت عندنا سي غولفي هنايا. اذا بالنسبه للنوع الاول عندنا في ار 1 5 وكاين في ار 6 هنايا 4. يعني شحال مجموعه الافراد اللي كاينه في ديال هذا النوع الاول من الغولفي 1 حتى 6. دونك يلاه كاينين 5 و4 هي 9. دونك 9 غادي تقسم على ياش المساحه الاجماليه الجرود 6 الجرود وكل واحد المساحه ديالو 0.5. اذا في 100 هنايا. دونك في 100 شحال غتعطينا؟ دونك غادي تعطينا 3. دونك بالنسبه لهادي دونك هنا اعتذر، دونك هنا كاين واحد الخطا لان هاد لا دونسيتي ما كنضربوش في 100. دونك هي 9 على 6 في 0.5 فهي 3 اللي هي 3 يعني 9 على 3 اللي هي 3 كتعطينا 3 ديال لي زانديفيدو بار متر كاري. هذه بالنسبه لنا ما كايناش غادي نحيدها. دونك من بعد بالنسبه لاسميتو دونك كيف ما كتشوفوا هنايا بالنسبه للنوع الثاني غادي نديروا نفس الطريقه. عندنا 7 وعندنا 1 في الغولفي 6 هي 8. يعني 8 على 3 هي 2.66 انديفيدو بار متر كاري. كنبقاو غاديين اذا بنفس الطريقه كل اسبيس كنجمعوا. دونك هنايا 14 10 5 3 1 كنجمعوهم دونك كيعطيونا 33 على 3 هي 11 بار متر كاري. اذا كنكملوا بهذه الطريقه هذه حتى كنحسبوا لهم ب6. كندوزو لا دونسيتي ريلاتيف. لا دونسيتي ريلاتيف هنا سي لا دومينونس هي السياده والنا، بمعنى غادي ناخذوا شحال عندنا من مجموع ديال الافراد اللي كتنتمي لهذاك النوع نومبر توتال دانديفيدو ديال اسبيس ايتودي على اش على لو نومبر توتال دو تو لي اسبيس. غنقسموا هاد المره على جميع العدد ديال الافراد ديال جميع الانواع وخصنا نضربو في 100. بالنسبه لا دونسيتي ريلاتيف كتضرب في 100 لان هذه كتسمى كثافه نسبيه. اذا بالنسبه الاولى فقلنا عدد الافراد اللي كاين هو 9 وهذا 9 الى يعني غنقسموها على ايش على المجموع ديال الافراد. يعني هذاك 9 و8 و33 و24 نزيدو على 5 ونزيدو على 22 كتعطي 101. اذا هذه غتبقى دائما نفسها ما تغيرش. اشنو اللي غادي سميتو غيتغير؟ دونك هو البسط. دونك المقام كيبقى نفسه لان هنايا كيتغيروا هادو كل غولفي وشحال تلقاو فيه بالنسبه للعدد ديال الافراد. اذا بالنسبه للحال ليسبيس عندنا 9 على 101 في 100 هي 891. نفس الطريقه دونك هنا 8 لقينا دونك 8 على 101 كتعطي 7.92 وكنكملوا بهذا الشكل هذا حتى كنحسبوا بالنسبه لهاد لي سبيس ب6. دونك انا حيت الطريقه بسيطه ما غاديش نقعد نقراهم كاملين. دونك الا كانت شي حاجه راه ديروها لي في التعليق باش نجاوب عليها. بالنسبه لا فريكونس راه شفنا الطريقه ديال حساب لا فريكونس. قلنا العدد ديال الجرود اللي كيحتوي على النوع المدروس. ناخذ مثلا ان اكزومبل بالنسبه لسبيس 1. اذا سبيس 1 كاين لقينا في الغولفي 1 ولقينا في الغولفي 6. اذا دو غولفي هما اللي فيهم هذاك لي سبيس 1. اذا غادي يكون عندنا 2 على شحال على 6. دونك 2 على 6 يعني في 100 غادي تعطينا 33.33. بالنسبه مثلا لنوع لسبيس 6 عندنا في ار 3 كاين في ار 4 كاين في ار 5 كاين وفي ار 6 كاين يعني في 4 غولفي اللي فيهم. إذا 4 على 6 4 على 6 لأن 6 هو الإجمالي العدد الإجمالي الجرود ديال لي نومبر توتال دي غولفي فوا دونك 100 تعطينا 66.66%. إذا بهاد الطريقة كنحسبو بالنسبة لهاد لي سبيس كاملين. Donc question 2, déterminer l'indice de fréquence pour chaque espèce. Pour chaque espèce, on va déterminer l'indice de fréquence. Bien sûr, كيفاش غادي نحددو l'indice de fréquence؟ قلنا on va se baser sur le tableau du direct. Donc هذا كنرجعو لنفس الطريقة اللي درنا قبيلة. إذا لقينا بالنسبة للespèce 1 l'indice de fréquence c'est 2, l'espèce 2 c'est 2 aussi, donc 3 c'est 5, 4 4, 5 2 et 6 4.
إذا اش غادي نديرو دابا؟ كيستيون 3 تراسي لا كورب دو فريكونس كو بوتون ديدوير. إذا قلنا باش نتراسيو لا كورب دو فريكونس خصنا نصاوبو لي بوليغون دو فريكونس، وباش نصاوبو هاد لي بوليغون دو فريكونس خصنا نديرو داك لو طابلو اللي فيهاش قلنا فيه لي زانديس دو فريكونس اللي كيمشيو من 1 حتى 5، ونشوفو شحال هو شحال من نوع اللي عندهم نفس لانديس دو فريكونس. مثلا بوغ 1 الا بقيت هابط مع هنايا ما كاين حتى شي واحد عنده يعني انديس دو فريكونس اللي كيساوي 1، دونك سي 0. فوالا بوغ 2 كاين هذا سبيس 1، كاين عند لسبيس 2 وكاين عند سبيس 5، دونك سي 3. دونك 2 سي 3. بالنسبه ل 3 انديس 3 ما عندنا حتى شي واحد، دونك سي 0. دونك 3 سي 0. بوغ 4 donc on a pour l'espèce 4 et pour l'espèce 6, donc c'est 2, et pour 5 donc on a l'espèce 3 qui a donc l'indice de fréquence égal à 5, donc seule espèce, donc c'est 1. De la même façon on va tracer donc les polygones de fréquence. donc كنحددوا بالنسبه قلنا 1 عندنا 0 donc ما كاين والو. pour 2 c'est 3 espèces اللي عندهم indice de fréquence 2. pour 3 c'est 0 ما كاين والو. donc pour 4 c'est 2 voilà, et pour 5 c'est 1. donc غادي نديرو هنايا لوست نقطه قلنا في لوست ديال كل بوليغون هنايا، وكندوزو نرسمو المنحنى ديالنا اللي كيدوز من لا ميديان من الوسط ديال هذا المدرج هذا. اذا اش لاحظنا؟ عندنا واحد في السومينا وعندنا اون في السومينا، دونك الي هنايا لا كورب دو فريكونس اي بيمودال ثنائيه المنوال. Et donc, on va dire, on déduit que le milieu étudié, ou bien le milieu d'étude, est hétérogène et hétérogène, et les conditions écologiques sont en évolution. ظروف البيئية في التطور. voilà. إذا كان هذا النهاية ديال هاد الأمثلة هادو. donc خدينا مثال pour les végétaux ومثال pour les animaux. donc la faune, la faune قلنا c'est l'ensemble des animaux. voilà. qui vivent donc dans un milieu donné. et donc هنا كناخذوا فكرة على les végétaux على les animaux. إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أشكركم على انتباهكم، وإلى فيديوهات أخرى إن شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.